على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. تحدثنا في الحلقة الماضية عن مدى جدية السلطات المصرية والنظام القائم الآن وما سبقه من حكومات وأنظمة قبل ثورة 11 يناير 25 يناير سنة 2011. ناحية العدو الرئيسي والقوة الأكبر التي تهدد مصالح مصر إما الآن أو يحتمل أن تهدد في أي وقت، ألا وهي الكيان الصهيوني أو ما يعرف بإسرائيل. تحدثنا عن نجاح هذا الكيان في تحييد أو في إخراج الجيش المصري من المواجهة ضده وإبعاد خطره إذا كان له خطر عن إسرائيل بمئات الأميال. ويتمثل هذا أساسا في نزع سلاح شبه جزيرة سيناء، وهي عائق جغرافي كبير، ولكنه يزداد أو يزيد الأمر صعوبة أن يخرج منه الجيش المصري وتبقى إسرائيل بذراعها الطويل وهو الطيران، وهو كما ذكرنا رابع قوة طيران في العالم كله، دولة تعدادها لا يزيد عن 5 ملايين وعندها رابع أقوى سلاح جوي في العالم، وهو دائم التطور ودائما يحصل على أحدث ما في ترسانة الحرب من طائرات ومن مقاتلات تجعله قادرا على الوصول إلى أي دولة عربية أو إسلامية. فما بالك بمصر المجاورة التي لا يفصلها عنه سوى شبه جزيرة سيناء. في نفس الوقت الجيش المصري لا يستطيع أن يحلق ولو طائرة هليكوبتر من سيناء. وهناك حادثة شهيرة في العام 2005 عندما وقع هجوم على بعض السائحين في منطقة طابة، وكان عدد الضحايا كبيرا، وكان لابد من نقل عدد منهم إلى مستشفيات في داخل مصر، لأن مستشفيات شرم الشيخ وسيناء لم تكن لتتسع لكل هذا العدد. وكانت الوسيلة الوحيدة السريعة المتاحة أن الطائرات نقل الجرحى أنتنوف تابعة للجيش المصري، 1 أو 2 منها تنقل هؤلاء الجرحى إلى المستشفيات العسكرية الموجودة داخل البلاد على وجه السرعة. ولم تكن مصر تستطيع أن ترسل أي طائرة من هذه الطائرات لأنها معتبرة طائرات عسكرية، وإلا أصابتها الصواريخ الإسرائيلية وأسقطتها. فكان على الرئيس حسني مبارك أن يتصل آنذاك برئيس الوزراء الإسرائيلي أريل شارون الذي لم يكن قد أصيب وقتها، ويطلب منه الإذن أن يسمح للطائرات
مستشفى الطائر الأنتونوف أن تنزل في مطارات المصرية في سيناء لتحمل الجرحى من السائحين لعلاجهم. وقد تفضل علينا السيد أريل شارون وسمح لطائراتنا الإسعافية بالنزول في أراضينا لتحمل الجرحى الذين تقع علينا مسؤولية مداواتهم وتطبيبهم، وقد كان. فهذا يعني يلخص إلى حد كبير مدى الأمن القومي الذي نتمتع به في علاقاتنا مع إسرائيل. تبادل كما قلت المعلومات هذا شيء مهم جدا، وبالذات بين الاستخبارات. إذن التخابر ليس مسألة حديثة، ولم يبتكرها إذا كان حدثت فعلا الشهيد مرسي أو غيره، إنما هي مسألة قديمة ومقننة وممارسة. لقاءات الدورية بين رؤساء الدولتين لم تنقطع، ومعظمها لم يكن يعلن عنه، ولكن في الآونة الأخيرة سمعنا ورأينا تسجيلات وبيانات عن لقاءات كثيرة، ومن أيام مبارك، بل زادت بشكل كبير بعد استيلاء السيسي على السلطة، وهناك رصد لها وموجودة ومعروفة. ولم يعد الآن مسألة فيها أي حياء، لأن اللقاءات السارة المبهجة التي يضحك فيها الرئيس المصري المنقلب مع رئيس الكيان الصهيوني، وتسجل العدسات والكاميرات، وطالعنا كل يوم في الصحف، سواء كان في الأمم المتحدة أو في غيرها من الأماكن، ويفتخر بها الطرفان. وهناك من أذرعة السيسي الإعلامية ذلك الرجل صاحب محطة الفراعين الذي قالها بكل صراحة عندما وصل السيسي إلى الحكم ووجد صعوبة في الاعتراف به: أنا ذهبت إليه ونصحته وقلت له إذا أردت أن يعترف بك العالم فاطلب ذلك من إسرائيل، فإنها ستوفر لك هذا الشرط. وبالفعل هو فعل ذلك، وأصبحت الدول تعترف بنا بعد أن توجهنا إلى إسرائيل وطلبنا عونها. وأشياء كثيرة يعني لا أقولها لأن الناس تعرفها، وهي فقط تحتاج أن نجمعها، نضعها جنبا إلى جنب حتى تكتمل الصورة أمام أعيننا بأنه لا يوجد لا أمن ولا أمان، وأننا نسلم كل شيء لإسرائيل. سلمناها حقول الغاز في شرق المتوسط، وبعد أن كنا نبيع لها الغاز الآن نشتري منها بمليارات الدولارات. وقد وقف نتنياهو بنفسه يعلن هذا الخبر السار على التلفاز الإسرائيلي للصهاينة، يقول لهم أن هذا يوم عيد، وأن هذه المليارات التي سنأخذها من مصر سوف ننفقها على تحسين مستشفياتنا ومدارسنا، وتحدث طفرة في التعليم وفي الصحة في إسرائيل. وأما المصريين فلا بواكي لهم بالطبع، وإنما يوما بعد يوم تسوء حالات مستشفياتهم، ويخرج التعليم من مدارسهم بدون رجعة أو دون عودة، ويعاني أبناء الشعب المطحون من غلاء وسوء الأحوال يوما بعد يوم، مما يجعل الأعداد المتزايدة تفكر في مغادرة البلاد وعدم العودة منها، حتى ولو كان هذا على ظهر قارب شراعين أو غير
قارب تتهدده الأمواج والدوامات بالغرق على شواطئ البحر المتوسط. هذا هو المآل في مسألة الأمن القومي الذي قامت عليه شخصيات غير مسؤولة ومستهترة لا تعبأ بمصلحة الوطن، وإنما همها الأول والأخير ربما المحافظة على كراسيها في السلطة، ولتذهب مصلحة مصر والمصريين إلى أدراج الرياح بعد ذلك. اتصال مصر بحماس على العكس من ذلك إذا حدث فهو سيكون مركز قوة. لماذا؟ لأنه بطبيعة الأحوال عندما تستقيم الأوضاع في أي مكان في العالم يكون من مظاهر هذه الاستقامة علاقات جوار صحيحة وصحية بين الدول المتجاورة. يعني الحدود الموجودة بين أي دولتين تكون في أمان واستقرار وكل هذه الكلمات الطيبة إذا لم يكن هناك خوف من إحدى الدولتين تخشى جارتها، أو إذا لم يكن هناك شجار وصراعات والنزاع حول أراضي أو مصالح أخرى. أما إذا كانت العلاقات طبيعية وأخوية بين الدولتين الجارتين فهذا في حد ذاته شرط لتوفير الأمان ولإبعاد المشاكل ولتوفير الأموال والجهد في الدفاع عن هذه الحدود، باعتبارها أصبحت مصدر للوفاق والوئام ولم تعد مجالا للتشاحن والتشاجر. وقد بح صوت الأجيال المختلفة وهي تهتف باسم القومية العربية والأخوة العربية والوحدة العربية، وجارتنا فلسطين ليست إلا شعب عربي ودولة عربية وأبناؤها يجاهدون من أجل الاستقلال. ومنذ أن اغتصب الصهاينة أراضيهم في 48 وهم يعانون ويجاهدون لاسترداد ما يستطيعون من هذه الأرض. وكان فضل الله عليهم أن تمكنت الحكومة المنتخبة الشرعية الحاصلة على أكبر نسبة من الأصوات بالانفراد بحكم قطاع غزة. وكان من المفروض أن يعتبر هذا الجزء، وهو جزء لا يتجزأ من فلسطين الكاملة الأصلية، كان المفروض أن يكون علاقتنا معه من أفضل العلاقات، باعتبار أننا أصحاب هدف واحد ومصلحة واحدة، وعلى الأقل من الناحية النظرية نحن نتكلم عن فلسطينيين وحق الفلسطينيين في الحياة. فأبسط الأمور أن نتعاون مع هذا الكيان الفلسطيني المجاور وأن تنشأ علاقات صحية سليمة بين المنطقتين. لكن للأسف الأخ الأكبر وهو مصر يتصرف بشكل غير معقول وغير مقبول وغير مفهوم. يعني لم تقم علاقات سوية من البداية، وإنما أوكل الملف الفلسطيني إلى المخابرات. إذا نحن خرجنا من دائرة أمن وطني إلى دائرة مخابرات وتخابر، وليس بالضرورة الرئيس الذي يقوم بهذا، وإنما هو رئيس المخابرات الذي كان ولعله إلى الآن ما زال مكلفا بأن يدير العلاقات بيننا وبين الجيران. الحدود، مفروض أن الحدود بين الدولتين الجارتين في حالة السلام وعدم وجود حرب أن تكون وسيلة اتصال وتوصيل، يعني منفتحة طول الوقت لا تغلق إلا في الأزمات
أو عند الضرورة. أما أن يكون العكس، أن المفترض أننا أصدقاء وإخوة مع الفلسطينيين، وأننا أصحاب قضية واحدة، وأننا ندافع عن الحق الفلسطيني، أو هكذا نظم، ثم نغلق الحدود فلا نفتحها إلا عند الضرورة أو إذا اضطررنا إلى هذا اضطرارا، فهذا وضع غير مألوف وغير معقول وغير مبرر. ثم إن الحصار غير الإنساني والفاشي الاستعماري الذي فرضته إسرائيل على قطاع غزة من عام 2006 بعدما اختار شعب غزة حكومته في انتخابات سليمة نزيهة، وفضل فصيل حماس على فتح هذا الحصار، ويريد به هدم النظام السياسي في غزة وإهدار إدارة الشعب الفلسطيني فيها، وفرض نظام مختلف عليه بالقوة من جانب العدو المحتل. والذي حدث أن شارون في ذلك الوقت رأى هناك خطر في أن تصبح المقاومة الإسلامية هي صاحبة القرار في القطاع، وهذا تهديد للمستوطنات غير الشرعية التي أنشأها في غزة لتمزيق أواصرها وتفتيت شعبها والاستيلاء على خيراتها. فانسحب من القطاع وضرب حوله حصارا شديدا يمنع عنه كل شيء، ليجعل الفلسطينيين يركعون ويطلبون أو يثورون على حكومتهم المنتخبة وطنيا. ولكن هذا الحصار لم يكن يكتمل إلا إذا أغلقت مصر الجزء الباقي من حدود غزة، لأن غزة لا حدودها مع دولتين أو كيانين، مصر ولها مساحة صغيرة حوالي 14 ميل، وبقية الحدود تشغلها إسرائيل أو الكيان الصهيوني. فهذه المساحة التي تمثل الحدود بين مصر وغزة كانت ستفشل الحصار الإسرائيلي. وبدل أن نفعل هذا باعتبار أننا أصدقاء وإخوة وأصحاب مصلحة مشتركة مع الفلسطينيين، ندافع عن القضية الفلسطينية ونرى الفلسطينيين أصحاب حق يجب أن نحميهم ونساندهم، إذا بنا ننقلب 180 درجة 360 درجة ونلحق بالصهاينة وننفذ لهم ما يريدونه، فنكمل الحصار أو طوق الحصار بأن نفرض حصارا على غزة مشتركين في هذه الجريمة مع اللصوص الإسرائيليين المغتصبين. وبالتالي أحكمنا نحن وإسرائيل الخناق على سكان غزة التي تحولت إلى سجن كبير يعاني أبناؤها من الجوع ومن المرض ولا يحصلون على الأساسيات الضرورية التي يحتاجونها. بل وزدنا على ذلك شيئا، أن التجارة التي كانت قبل فرض الحصار مزدهرة بيننا وبين أبناء غزة قد توقفت، وبالتالي أصيب بالضرر كلا الطرفين، لا الغزاويين يحصلون على ما يريدون أو يربحون من هذه التجارة، ولا أقرانهم أو نظراءهم في مصر في رفح وفي العريش يكسبون شيئا، بل بالعكس بارت تجارتهم وخسروا. وهنا تفتق ذهن رجال المخابرات الذين يديرون
الملف المصري الفلسطيني، فسمحوا بالأنفاق. وطبعا الأنفاق تصبح تجارة غير الشرعية وغير المنضبطة، هي البديل الوحيد عن التجارة الطبيعية التي كان من المفترض أن تنظم وتزدهر لمصلحة الشعبين. فأصبح المهربون يعملون على تهريب البضائع في عبر هذه الأنفاق، ويتحمل نفقة الأنفاق وما الأرباح الخيالية للمهربين المستهلك العادي في غزة أو في العريش وفي رفح. فالأسعار ترتفع والسلع تصبح نادرة، والمهربون وأمثالهم يغتنون ويزدادون ثراء. ورأينا فيما بعد أن عندما رأت الإرادة السياسية أن تنهي وجود الفلسطينيين الحكومة الوطنية في غزة، فقد هدمت هذه الأنفاق. وشاركت مصر أيضا في جريمة هدم الأنفاق، وفي الوقت الذي أصبحت فيه الأنفاق تفيد في حالة الحروب المتكررة والحملات المتكررة البربرية التي شنتها إسرائيل بغرض إبادة الشعب الفلسطيني المحاصر في غزة. وبعد أن كانت هذه الأنفاق تستخدم في غرض أكثر نبلا، وهو توصيل السلاح إلى المقاتلين في غزة ليدافعوا عن بلادهم وعن أرضهم، أقول أنه الأنفاق على الرغم من أنها كانت بديلا غير صحي للتجارة العادية الطبيعية التي تمارس فوق الأرض بين أي دولتين متجاورتين، تعبر البضائع في كلا الاتجاهين وتحصل عليها ضرائب وبشكل شرعي وقانوني، ويربح التجار على جانبي الحدود من هذا النشاط الاقتصادي، ويزداد هذا النشاط ويكثر بزيادة الحاجة وبالتكامل بين الصناعة والإنتاج على طرف الحدود. لكن الأنفاق لا تحل هذه المشكلة أو لا تصلح كبديل، وإنما هي أساسا للتهريب بما في ذلك من مخاطر وارتفاع الكلفة الاقتصادية للنقل، وأيضا لفرض بعض الرسوم الزائدة لصالح المهربين الذين يتحركون تحت الأرض مخاطرين بأرواحهم ومتعرضين للموت في أي لحظة. كل هذا أضاف أعباء على الجمهور العادي كما ذكرت، الذي أصبح يحصل على سلع أقل ويحرم من بعض السلع لا تصله، وما يصله أصبح أغلى بكثير مما كان، لأنه تحمل نفقة هذه الرسوم الزائدة التي ذكرتها. لما حدثت المعارك التي شنتها إسرائيل على القطاع وبدأت تحاول إبادة سكانه أو على الأقل تصفية العناصر المقاتلة التي تدافع عن أرضها في غزة من أبناء حماس والقسام، تغلب المحاصرون على ذلك بشكل جزئي بأن أصبحوا يحصلون على بعض الأسلحة عن طريق هذه الأنفاق. وكل هذا أيضا لم يكن يحدث بحرية كاملة،
لأنه كما ذكرت كان هناك إشراف شبه مباشر من الجانب المصري وبالذات المخابرات على ما يجري من حركة البضائع سواء مدنية أو عسكرية. وهذا أيضا كان محكوما إلى حد ما بما تسمح به إسرائيل. يعني هناك أمور إسرائيل مثلا لا ترضى أن تتم، فكان من الصعب بل ربما من المستحيل أن يسمح بها. إذا المسائل كلها كانت سلبية وغير إيجابية إلى حد كبير. فلما أصبحت مصلحة الإسرائيليين في القضاء تماما على هذه الوسيلة لسد حاجات المحاصرين في غزة، كان الجانب المصري يتحمل وزر هذه الجريمة، وهو الخنق الكامل لما تبقى من وسائل أو من شرايين للحياة متمثلة في الأنفاق. وشاركت مصر بنصيب الأسد في هدم الأنفاق، الأول في تعطيلها عن طريق بناء شبكة وحوائق حديدية تحت الأرض ومدها لتمنع، ثم انتهت في النهاية بإغراق معظم هذه الأنفاق أو كلها بمياه البحر. وتبع ذلك أمر من أخطر ما يمكن، لأنه تجاوز الفلسطينيين عبر الحدود وامتد إلى أبناء مصر نفسها. يعني تم إخلاء الشريط الحدودي داخل مصر بالتدريج من عمق 5 كيلومترات إلى تقريبا 10 أو 15 كيلومتر في بعض المواضع، وأجلي السكان المدنيون من هذه المناطق وهدمت بل فجرت مبانيهم، سواء كانت منازل، مدارس، مساجد، مستشفيات، أي شيء. كل ما بناء تم، وانتزعت الأملاك منهم، وأيضا قلعت الأشجار والزراعات. يعني أصبحت الأرض خالية من أي أثر للحياة أو للناس أو للمنشآت. وللأسف الشديد تم هذه الأمور بالطريقة البدائية المعتادة التي تعجز عن إيجاد المأوى المناسب والحماية المناسبة والبديل المناسب لكل شخص أجبر على ترك أرضه. فهناك من ألقي به في العراء، وهناك من ألقي في أماكن إيواء غير مناسبة بالمرة، وأيضا لم، وهذا أبعد طبعا منالا، لم يتم توفير فرص للعمل لكل من يعمل من هؤلاء، والذين أصبحوا لا مورد لهم للرزق والكسب بعد أن أكرهوا على ترك ديارهم وأماكن معيشتهم. فوضع مأساوي شديد المأساوية، وهو بكل تأكيد مضاد للأمن الوطني والأمن القومي. فوجود كتلة كبيرة من الناس في هذا الوضع المأساوي ويرون أن المتسبب فيها أو الأداة التي عملت على تنفيذها هي الجيش والشرطة أو خليط منهما، هذا ما في شك يوجد حالة من الكراهية ومن الاستياء الشديد في نفوس هؤلاء المضطهدين المبعدين، وبالتالي يصبح هذا التوتر
مثارا للفوضى والقلاقل والانتقام والقصاص، ويبعد بالمنطقة كلها أميالا من أن تكون في أمن أو أمان. فهناك تسجيل مشهور بثه السيسي في محاولة تهيئة الأجواء للانقلاب 30 يونيو و 3 يوليو، وهو شريط أعدته الشؤون المعنوية عندما كان وزيرا للدفاع، التقى فيه بضباطه والجنود وصف الضباط، تحدث فيه عن الأوضاع السياسية والأمنية، وهو موجود على اليوتيوب، يحدثهم فيه عن دور الجيش وعن أوضاع الأمنية في سيناء، وردد كلاما يتمشى إلى حد كبير مع ما كان يتبناه الرئيس مرسي من آراء. وطبعا أنا وغيري طبعا كثيرون تعجب في ذلك الوقت أن يكون هذا كلام القائد العام، وأخذ بنية طيبة على أن رجل ملتزم بما تؤمن به الحكومة الحاكمة للبلد ورئيسها المنتخب. والبعض الآخر الذي كان يدري عن الأوضاع أكثر مننا وعلى اتصال شكك في الموضوع بأنه رسالة مقصود بها تضليل أو طمأنة القيادة ممثلة في الرئيس ومن حوله ليأمنوا جانب وزير الدفاع. وأثبتت الأيام الحقيقة أنهم كانوا على صواب، وأن الرجل كان يريد أن يطمئن الجميع له، فقال كلاما لا يؤمن به. ونقول لا يؤمن به لأنه عندما استولى على الحكم لم يعمل بما قال في هذا الشريط، وإنما كل ما فعله كان عكس ما قاله، بل كأنه جاء لينفذ عكس ما أذيع في الشريط. يعني أذاع في الشريط مثلا أنه عند حدوث أي أعمال عنف في سيناء لن يحل هذا إلا بحلول سياسية وليس أمنية، وأن الجيش إذا تدخل واستخدم النيران والقوة ضد هذه الأعمال العنيفة فإنما يفاقم من المأساة أو المسألة، ويخلق حالة من العداوة الشديدة التي قد تتصاعد إلى أن يصل الأمر يوما ما مع ازدياد العنف واستخدام القوة والقوة المضادة، يصل إلى حد انفصال هذا الجزء من الوطن. وضرب لذلك مثلا ما حدث في جنوب السودان، وحذر من أن تكون هذه سياسة الجيش، أن تكون سياسة أمنية تستخدم القوة فقط في المواجهة، وطالب بأن نتخلى عن هذا التفكير ونفكر بمسائل السياسية والحلول السلمية لمثل هذه المشكلات. هذا هو الشريط المشهور، ولكن الواقع الحقيقي هو ما فعله الرجل عندما استولى على السلطة، لأنه أخلى هذا الشريط بالقوة واستعمال، هو ذكرها في مواضع نفس مواضع دي أو شبيه منها، القوة الغاشمة. ولعله ربما لا يدرك معنى القوة الغاشمة، ولكن المعنى الوحيد لهذه في اللغة العربية الغاشمة يعني الظالمة أو المتجاوزة، فهي نظير لما يسمى الإفراط، القوة المفرطة، لأن هي تكون غاشمة لأنها تتعدى الحدود المعقولة. فهذا ما كان،
تفجير المنازل وتفجير المنشآت وطرد الناس، بل ومعاملة الأفراد وقتلهم. وأصبحنا نطالع يوميا أو بشكل شبه يومي تصفية العناصر. كلمة تصفية هذه لم تكن معروفة في مصر، كان معروفة في بعض البلاد الأخرى، وهي قتل الأشخاص دون محاكمة، يعني خارج الإطار القانوني. ولهذا في عملية التصفية نجد أن مثلا تم تصفية 10 أو 15 عنصر، ولا يذكر أو لا يوجد في مقابلهم ولو عنصر واحد من الأمن. وهذا يعني يؤكد أن معظم هذه الحالات كانت قتل لناس إما غير مسلحين يعني عزل، أو أنهم كانوا قد أسروا ولم يسلموا في أسرهم من قتلهم بهذه الطريقة غير القانونية وغير الإنسانية، وعلى عكس ما يجب أن يكون حسب القوانين الإنسانية والإلهية والوضعية وكل أنواع القوانين، أن الإنسان المتهم أو الذي يشك في ارتكابه عملا إجراميا يجب أن يقدم إلى المحكمة ويحاكم محاكمة عادلة بضمانات جنائية وإجرائية ينص عليها القانون. فإذا ثبت إدانته يوقع عليه العقوبة حسب القانون وليس حسب مزاج أو أحوال خاصة تمليها السلطة، ومن ثم يستقيم ميزان العدالة ويأمن الإنسان على حياته وعلى حقوقه، وتكفل الحقوق للمجني عليهم وتضمنها الدولة بهذه الطريقة، ويستقر الأمر ويسود الأمن والأمان. أما أن يتم تصفية الأنفس دون إدانتها أو قبل أن تدان، وفي أغلب الأحيان تكون بريئة ولم يثبت عليها شيء. قد رأينا هذا في أحداث كثيرة، رأيناه مؤخرا حتى في داخل البلاد نفسها عندما أعدم أو صفي 5 أفراد شكوا أو أذاعوا أنهم تخلصوا أو عذبوا الإيطالي، الطالب الإيطالي، أو 13 الذين قتلوا على أنهم قتلوا النائب العام. ثم يتضح بعد ذلك في الحادثتين كما اتضح في عشرات غيرهما أن هؤلاء الأشخاص بذاتهم لا علاقة لهم بالجريمة، وأن هناك الجناه الحقيقيين الذين حكموا أو أعدموا بعد ذلك. وفي الحلقات القادمة نعود إلى سيرة الإخوان لنقرأ فيها ونقف عند بعض صفحاتها. على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي